أنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Dewan Hakim yang kami hormati, selanjutnya penampilan peserta Tartil Al-Quran Putri dengan nomor peserta TLA 099 akan membacakan surah Al-Anbiya ayat 1. Peserta dengan nomor TLA 099 akan membacakan surah Al-Anbiya dimulai dari ayat 1 dan seterusnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflah mu'ridun. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afata'tuna as-sihra wa antum tubsirun. Qala rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ard wa huwas sami'ul alim. Bal qalu adghathu ahlamin bal iftarah bal huwa sya'ir falyatina bi ayatin kama ursilal awwalun. Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Thumma sadaqnahumul wa'da فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tartil Al-Quran Putra dengan nomor peserta TLA 100 akan membacakan Quran Surah Al-Isra dimulai dari ayat 23 dan seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل
البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا صدق الله العظيم. Dewan Hakim yang kami hormati, selanjutnya penampilan peserta Tartil Al-Quran Putri dengan nomor peserta TLA 101 akan membacakan surah Al-Isra ayat 9. Peserta dengan nomor TLA 101 akan membacakan surah Al-Isra dimulai dari ayat 9 dan dengan nomor peserta HKB 54. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HKB 54. Disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويبشر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم. يعملون الصالحات أن قلنا اهبطوا منها جميعا كبيرا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويدعو يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وكان الإنسان عجولا. وأتموا الحج والعمرة لله فإن وجعلنا الليل والنهار آيتين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحسرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا
صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب وكل شيء فصلناه تفصيلا ضربا في صدق الله العظيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Dengan nomor peserta TLA الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا صدق الله العظيم. Dewan Hakim yang kami hormati, selanjutnya penampilan peserta Tartil Al-Quran Putri dengan nomor peserta TLA 103. Penampilan peserta Tartil Al-Quran Putri dengan nomor peserta TLA 103 akan membacakan surah Al-Kahfi dimulai dari ayat 23 dan seterusnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulanna li syai'in
غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا صدق الله العظيم.
Penampilan selanjutnya kami panggil peserta Tartil Al-Quran Putra dengan nomor peserta TLA 104. Dewan Hakim yang kami hormati, Tartil Al-Quran Putra dengan nomor peserta TLA 104 akan membacakan Quran Surah Al-Furqan dimulai dari ayat 1 dan seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا
أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما صدق الله العظيم. Penampilan selanjutnya, kami panggil peserta Tartil Al-Quran Putra dengan nomor peserta TLA 088. Dewan Hakim yang kami hormati, Tartil Al-Quran Putra dengan nomor peserta TLA 088 akan membacakan Quran Surah Al-Isra dimulai dari ayat 23 dan seterusnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين
فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا صدق الله العظيم. Dewan Hakim, para peserta cabang tartil Al-Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesaat lagi kita akan memasuki waktu sholat duhur beserta beristirahat sebelum melanjutkan sesi kedua. Oleh karena itu kita akan menghentikan sejenak lomba cabang tartil Al-Quran. Lomba akan kita lanjutkan kembali pada pukul 13.30. Terima kasih atas perhatian seluruh peserta. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليل منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم
فئة قليلة كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafidz dengan nomor peserta HKB 68. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafidz dengan nomor peserta HKB 68. Disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرًا فمن الناس من يقول ربنا آتنا
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Sadaqallahul azim. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKB 70. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta Hifzil Al-Quran Surah Al-Baqarah dengan nomor peserta HKB 70. Kami silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا
لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من
مشرك ولو أعجبكم والله يدعو أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى المغفرة بإذنه والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafidh dengan nomor peserta HKB 72. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafidh dengan nomor peserta HKB 72. Disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرهوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKB 74. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati. Inilah peserta Hifzil Al-Quran Surah Al-Baqarah dengan nomor peserta HKB 74. Kami silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله غفور حليم وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله غفور رحيم وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون صدق الله العظيم. Baik, peserta selanjutnya kami panggil Hafidh dengan nomor peserta HQB 62. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafidh dengan nomor peserta HQB 62, disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يكاد البرق يخطف أبصارهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يكاد البرق يكاد البرق
Yaqadu barku ya'tiya kulla يكاد البرق يخطف أبصارهم Yaqadu barku yakfadu aksarahu kullama ruziku minha. Siap. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKB 45. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta Hifzil Quran Surah Al-Baqarah dengan nomor peserta HKB 45. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم توليتم من ثم توليتم من بعد ذلك ثم توليتم من بعد ذلك Soal kedua. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس شهر رمضان في أنزل من Soal ketiga ya. بسم الله الرحمن الرحيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين Kami ulangi وللمطلقات متاع بالمعروف وللمطلقات
mata'ul ma'ruf. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillah, setelah penampilan terakhir pada sesi ini dan juga merupakan peserta terakhir dari babak penyisihan cabang hafalan surah Al-Baqarah, maka berakhirlah lomba pada sesi pertama. Dewan Hakim yang kami muliakan, hadirin yang kami hormati, kembali kami informasikan sebentar pukul 13.30 akan dilanjutkan sesi 2 babak penyisihan cabang hafalan 7 surah pilihan sebanyak 19 peserta. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, kembali kami melanjutkan acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Dewan Hakim yang kami muliakan serta hadirin yang kami hormati. Kita kembali lanjutkan lomba golongan hafalan 7 surah pilihan. Sebelum itu izinkan kami kembali memperkenalkan Dewan Hakim dalam cabang lomba Hifzil Al-Quran golongan surah Al-Baqarah dan 7 surah pilihan. Dewan Hakim Ketua merangkap anggota. Dalam hal ini yang terhormat Bapak Dr. Haji Ilhamuddin Qasim SK MA dalam bidang penilaian tahfiz. Selanjutnya, Bapak Haji Ahmad Khotib SK MA dalam bidang penilaian tajwid. Selanjutnya, Bapak Dr. Haji Abdul Waris SHI MHI dalam bidang penilaian fasahah. Selanjutnya, Bapak Haji Syahril Ali Basyah SK MA dalam bidang penilaian sail. Adapun dari panitra Haji Zulfikar MH Makra Gasurni Armin Ghani, bidang IT Muhammad Alfian Lole Eskom. Demikianlah Dewan Hakim yang bertugas pada cabang hafalan 7 surah pilihan. Kami panggil peserta dengan nomor HKE 35. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 35. Kami persilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى
حتى إذا لقي غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. فيهن خيرات حسان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون صدق الله العظيم.
Peserta selanjutnya kami panggil Hafidh dengan nomor peserta HQE 36. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafidh dengan nomor peserta HQE 36, disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا فراق بيني وبينك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. قل كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKE 37. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 37. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم رجما ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون
سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا وآية لهم الليل نسلخ منه النهار وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafidh dengan nomor peserta
HQE 38. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HQE 38. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HQE 40. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HQE 40. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ودخل جنته وهو ظالم لنفسه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولو نشاء لمسخناهم على أعينهم ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقناه من أولم يروا أنا خلقناه مما أولم يروا أنا خلقناه أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون لا إله إلا هو يحيي ويميت
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HQE 42. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HQE 42. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. Boleh diulang Ustaz? قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. يطوف عليهم ولدان مخلدون. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
جزاء بما كانوا يعملون فلا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HQE 44. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HQE 44. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه
إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون بل هم في شك يلعبون بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HQE 46. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HQE 46. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل هل ننبئكم
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر من كان حيا لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لتنذر قوما ما أتاهم صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKE 48. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 48. Kami persilakan.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا جعلنا ما Tolong ulangi Ustaz. Inna ma إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم إنا جما على الأرض Soal berikutnya, قالوا إنا تطيرنا بكم قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء
إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون صدق الله العظيم. Baik, Dewan Hakim yang kami muliakan, hadirin yang kami hormati, kita break 10 menit tambah 1 menit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين أولم يروا أن
إنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HQE 52. Sekali lagi, kami panggil peserta dengan nomor HQE 52. Panggilan terakhir ditujukan untuk peserta dengan nomor HQE 52. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HQE 54. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HQE 54. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض
أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وذل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يسرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKE 56. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 56. Kami persilakan. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن بشيء إني فاعل إلا أن يشاء الله. إلا أن يشاء الله.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية واضرب لهم أصحاب القرية واضرب لهم أصحاب القرية واضرب لهم أصحاب القرية واضرب لهم مثلا أصحاب القرية واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا أقسموا ليصرمنها لا إله إلا هو يحيي ويميت وربكم ورب آبائكم الأولين لا إله إلا لا إله إلا هو ربكم لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم أعلم بما صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HQE 58. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HQE 58. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر
أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين صدق الله العظيم. Selanjutnya, kami panggil peserta dengan nomor HKE 60. Sekali lagi kami panggil peserta dengan nomor HKE 60. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 60. Kami persilakan. A'udzu billahi minasy rajim. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا فيهن خيرات حسان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وأبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء معين. Diulang lagi, diperjelas. ثم جعل نسله من سلالة من ماء معين. صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HKE 62. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HKE 62, disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا. Mohon diulangi. قال هذا رحمة من ربي
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى
نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون صدق الله العظيم. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor HQE 64. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati. Inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HQE 64. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل له وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض والأبصار
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا في مناكبها أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون صدق الله العظيم. Peserta selanjutnya kami panggil Hafiz dengan nomor peserta HKE 66. Dewan Hakim yang kami muliakan dan hadirin yang kami hormati, inilah Hafiz dengan nomor peserta HKE 66. Disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوجد عبدا من عبادنا فوجد عبدا من عبادنا من لدنك فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا فوجد عبدا من عبادنا آتيناهم
فيهما من كل فاكهة زوجان فيها من فيهما من كل فاكهة زوجان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان خذوه فاعدلوه إلى سواء الجحيم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس من استبرق صدق الله العظيم. Selanjutnya kami panggil peserta terakhir dalam sesi ini dengan nomor peserta HKE 68. Dewan Hakim yang kami muliakan dan seluruh hadirin yang kami hormati, inilah peserta hafalan 7 surah pilihan dengan nomor peserta HKE 68. Kami persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا واضرب لهم مثلا أصحاب القرية واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون ولو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون صدق الله العظيم Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillah, setelah penampilan terakhir pada sesi ini dan juga merupakan peserta terakhir dari babak penyisihan cabang hafalan 7 surah pilihan, maka berakhirlah seluruh lomba babak penyisihan cabang hafalan 7 surah pilihan dan hafalan surah Al-Baqarah. Dewan Hakim yang kami muliakan serta hadirin yang kami hormati, kembali kami informasikan insyaallah besok dilanjutkan babak final golongan hafalan surah Al-Baqarah sebanyak 12 peserta dan hafalan 7 surah pilihan sebanyak 12 peserta dimulai pukul 08.00. Sekian, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Dewan Hakim yang kami muliakan berkenan untuk kembali berfoto bersama dengan seluruh panitia yang bertugas hingga sore hari ini.